الاخت ديال المصور. 2026 وانت باقي ما كتفرق ما بين ال workflow وال automation، فراك ضاع. هادي الاخت ديالك ياك تخطبات ودابا كتخطط دير العرس، واضح. donc بالنسبة للتخطيط ديال الاخت ديالك، قالت لك اسيدي اول حاجة ياك، اول حاجة شنو غدير؟ غتمشي تشوف القاعة ياك، القاعه. من بعد ثاني حاجة قالت لك اسيدي تشوف traiteur ياك، واضح. ثالث حاجة قالت لك اسيدي تشوف النقافه. رابع حاجة قالت لك خصها تشوف المصور. très bien. donc هنا شنو دارت؟ عطات واحد التخطيط، قالت لك اول واحد غنمشي عنده هو مول القاعه، ثاني واحد traiteur et cetera. يعني دارت واحد التخطيط، واحد ما غدوز عند ال traiteur حتى تشوف القاعة هي الاولى، يعني بالترتيب، ها واحد، ها جوج، ها ثلاثه، ها اربعه. هنا دارت واحد التخطيط. donc هذا التخطيط هو ما يسمى به ال workflow، واضح. ملي كندير واحد structure ولا واحد البنية ديال واحد ال système en général، كندير ليه واحد التخطيط. par exemple بحال واحد الدار، قبل ما نبنيها كندير ليها واحد ال plan. ملي كندير ليها داك ال plan، راه حنا كندخلوا فيما يسمى بال workflow، يعني البنية ديال ديك الحاجة كيفاش غتخرج في النهايه، واضح. ولكن ملي غنقول لك ال automation هو ملي كان exécuter ديك الحاجه، غتقول لي ما فهمتش. مثلا الاخت ديالك مشات كتهضر مع مول القاعة على وديت القاعه، راه داخلين في l'exécution اولا داخلين في التنفيذ. ملي كندخلوا في التنفيذ راه كيولي automation. donc هنا شنو غدير؟ l'étape الاولى مشات كتهضر مع مول، ماشي غتمشي، وانما مشات كتهضر مع مول القاعه، يعني في l'exécution كاينه في الوضعيه. من بعد مشات عند ال traiteur، من بعد مشات عند النقافه، من بعد مشات عند المصور. ملي كتكون الاخت ديالك في ديك ال situation، يعني كتهضر كتناقش مثلا مع مصور et cetera، راه هنا ما كندخلوش باقي في ال workflow، وانما كندخلوا في التنفيذ او لا ما يسمى بال automation. très bien. donc دابا فهمتي الفرق ما بين ال workflow وال automation. ايوا دير follow.